صباح الخير، صباح العافية، صباح النور، صباح التفاؤل. بداية الفيديو نصلي على محمد وآل محمد. بنات، شوفوا هالمقدمة مال الفيديو ويا البصل والفلفل الأحمر. شوفوا ايش راح اسوي. شفت هذا الترند على اليوتيوب جديد مال بيض وطماطم وجبن موزاريلا، ويعني هسه راح تشوفونها بالتفاصيل. هنا الفلفل أنا هو على أساس لازم نحط لون أخضر، أنا ما متوفر عندي لون أخضر أبدا، متوفر بس الأحمر. هنا جاي أحمسه، لازم ينحمس، وعود نخلي الطماطم هي بس هيك نقصها بالنص ونخليها وهي تذبل ونقشرها. بس اني اختي مقصصة اللي الطماطم، خليني اوريكم شلون قصصتها. هذا التكسير. وهنا بنات بلشت اطق بالبيض وطلعت جبن الموزاريلا على صفحة مد شوية يفل، انا كنت مخليته بالمجمدة جامد. وقررت اسوي هذا الترند. تعرفون اني من قبل مسويته، يعني قبل لا افتح القناة مسويته همات، بس شنو على العشاء بيض وطماطة وفوق جبن الموزاريلا. بس شنو كلش كلش هالاكلة ثقيلة، فيعني تقعد على المعدة ثقيلة بوقت الريوق وبوقت العشاء كلش ثقيلة. بس عادي كلش طيبة، يعني جربوها ما راح تندمون. انا اكو هواي اشياء ما حطيتها. هذا جبن الموزاريلا خلص، ال cheese كله راح اخليه، فرغته. مثل الثوم انا ما ضفتهم، يضيفون ثوم شفت، وبعد اكو ما اعرف شنو سويته، بس فلفل وبصل وطماطة وبيض وجبن بس، بعد ما خليت اي اضافات. هيك طلعت كلش طيبة. بنات، انا كلش اعتذر على الاصوات اليم العالية مال جهال ومال غير اشياء. بنات، اني طالعة خطار وجاي امنتج لكم هذا الفيديو، بس مو خطار غربة، يعني خطار اخذ راحتي كلش يمهم، كلش يقربونا. ان شاء الله ورا هذا الروتين، ورا العفو، ورا هذا الروتين راح ينزل لكم روتين الطلعة. اجا بابا، اجا بابا، نروح. هاي جابت شحن بابا. بنات، وهناك اجا بابا من الشغل ورزان صفق له. هاي كل يومية كل ما نرجع من الشغل هي هيك متانيته. بابا جايب ويا رقية، رزان متانيته على الرقية، تدري بيه راح يجيب رقية، فجايب لها قطية مرندة وياه وكيكة. ما قبلت تاخذهن، خليناها لها بالثلاجة الا تاكل رقية، الا رقية كلش تحبها، فقص لها شيف مال رقية وطاهية. هناك رزان سبحت وبدلت وجاي نسوي لها بشعرها، نسوي لها قرون. وهنا اني جيت عمود اسبح، حضرت الغراض اللي راح البسهن ورا ما اسبح. وهنا بعد ما سبحت جيت عمود اصلي. وهنا بنات ورا صلاة الغداء، يعني تقريبا 12 هيج، شيفنا بطيخة خليناها على السبلة عمود تبرد، وبعدين قطعناها هيك مربعات صغار، تعرفون كل مرة اسويها قدامكم، وخلطناه سوينا عصير بطيخ. وهنا تمن وقيمة، صار غدانا تمن وقيمة وعصير بطيخ. صديقة ماما دزتها لها ثواب، كانت كلش طيبة. ان شاء الله ماجورين وسهمنا وسهمكم الف عافية. ومن بعد ما تغدينا والف الحمد لله، لازم قررنا بيومها ضروري نقوم نسوي حملة على المطبخ، فحضرنا كل شيء. شفتوا هذاك معطر هو مال ملابس ومال عبي سود، بس احنا اني الزم شي ريحته طيب احطه للمطبخ، احطه للبيت، للمبرد عمود تطش ريحته بالبيت، مو الا يعني مثلا هذا مال ملابس لا اخليه بس للملابس، لا انا كل شيء استعمل. وانتو اصلا يعني انا مشاركتكم اكثر من مرة تنظيف المطبخ، لما نريد السيراميك نغسله لو بمكناسة هاي اللي شايفينها ام العودة نجلفه، لو اذا كان يعني راد له تنظيف بسيط وصله وبيها معطر وزاهي او قاصر، ونحطها بهاي الماسحة ونمسحه ننظفه بيها. وهنا الطباخ والكاونتر والسينك وكل شي كل شي جلفناه. هو هسه تقولون خاف يخرب، بنات عادي هو اصلا ما ضل بيه شي نريد نشتري غيره ان شاء الله. هنا اختي رزان خطية تعزل بهالخانة الاشياء اللي مريتها نحطها هنا، اكثر شي اللايلون. وبنات هذا الفيديو يمكن صار 3 مرات، يعني بدون مبالغة 3 مرات، امنتجه ولو ينحذف لو ما يصدر، ومرة نشرته وخليت فيه دعاء وانحضر، فقررت من جديد ارجع امنتجه واضيف عليه صوتي وانشره. ان شاء الله هالمرة ينقسم الى ينزل، واذا ما نزل خيره بغيره، لانه عنده هواي بعد روتينات ما منتجتهن يجننن هواي، عندي بعد ما طالعه وعندي بالبيت عنده هواي مسويه بس بعدني ما منتجه. لانه بعدني هذا اول روتين قررت انزله. بنات، هاي السكينة اللي شفتوها بداخل الجرارة، هاي نموع بيها صوندة وكذا، هيك مخلينها، يعني ما نقصص بيها اكل، لا عبالكم، هيك مخليها عمود نموع بيها. بعدين شلناها اصلا. هنا كمل، واختي رزان قالت لي: بس انت من تكملين شغلك وصورين المطبخ وراش، تعالي صوري شوف سويناها. قلت لا يابا، ما يخالف، اصور لكم، تدللون. شوفوا بنات، هاي اختي هنا تحط هذا الفرن مال العبات، تقول هذا الفرن بدال مالتنا الاحترق. بنات، شوفوا صار كلش حلو وعاش ايدينا كنا. بنات، ضفنا بعد هواي اضافات، بس ما لحقت اصور الشكل النهائي، التهيت، هو اجيت امنتجه بسرعة. بعد ما صورت بس هذا الشكل النهائي. ضفنا بعد نشرة وغيرنا ديكورات بال counter. ان شاء الله من ارجع اصور لكم روتين كلش حلو بالبيت، وعندنا هواي مشتريات اريد اراويكم اياها، وان شاء الله ننزل روتينات كلش حلوة من بعد هذا الروتين. هنا غسلت الملابس وشريتهن وكملت شغل العصر كلش. قلت عمود اروح احضر للعشاء، وعلى مود اثرم كباب، على مود نسلق potato ونسلق معكروني، يعني نسوي عشاء طيب ونواشف بالاحرى صحيح. شوفوا النواشف، يعني تقولي مثلا خلي اقصص potato وياها طماطة وياها باذنجان، هن هيك اقليهن بسرعة، بس هن بالحقيقة ياخذن وقت كلش هواي وكلش متعبات. ايه، فاحنا شو نسوي؟ نحلها ونكلهن، نجمعهن بالكباب. وهنا بنات كملت الكباب، ثرمت كل شي، بس ما شاركتكم اياه لانه مو كلش حارة، والمطبخ نطبخ بيه هواي، والتليفون كلش يحمى ودرجة حرارته ترتفع، تفصل الكاميرا، ما يخلينا اصور كل شي، و stand واضاءة، هو التليفون ما يستحمل اضاءة. هذا بدون cover، ما حطت له اي cover، وهيجي يحمى، فوالله اخليه بالثلاجة بالمجمد عمود يبرد واطلعه اصور بيه. رزان، سولفي. ولو. سولفي. ولو. قولي بنات. لا. قولي بنات. لا. قولي بنات. لا. قولي hello. يو. Hello. يلا، ورزان السلام عليكم، تقول hello، وصار لي ساعة اريد اوخرها من التليفون، ما تقبل، تقول مالي. ما اعرف منين اجى التليفون مالها، مشلوع التليفون، تقول مالي. هنا كملنا العشاء، كملنا، يعني هنا قلينا ال potato والكباب وهاي الخيار والطماطة زلاطة. على مود وراها شنو؟ قلنا نقلي معكرونية بجبن الموزاريلا، ما طول عندنا كيسين، خلينا نستغلهن. الصراحة أمي جايبتني تريد تسوي فطاير، احنا سوينا بيهن هذا الترند، سوينا بيهن معكرونية. قلنا لها عاد متى تردين تسوين فطاير؟ نشتري للفطاير، هسه خلينا نسوي المعكرونية، لأن الصراحة أنصحكم بجبن الموزاريلا فوق المعكرونية. رزان، عوفي عوفي عوفي. قولي لهم. وكملت المعكرونية، كانت كلش طيبة للأمانة، سوتها أختي رزان مو أنا. بنات، وهاي آخر ثواني بالفيديو، أتمنى استمتعتوا ويانا وقضيتوا وقت حلو، نال إعجابكم الروتين. انتظرونا على الروتينات الجديدة، بحين الله أنزلهن بأسرع وقت. Bye bye.